انا لسه سامع حاجه دلوقتي مخليني كده هتجنن. يعني مش عارف اقول ازاي واقول ايه واعمل ايه. وديت مراتي تشتغل الشغل، فشافني جه عليا جري. ما هو طبعا كان قايل لي قبل كده ان مصر هتيجي رجليها. واحد ايراني اعرفه من فتره، ومن المؤيدين طبعا لبلده جدا جدا. وبعدين جاي، فقلت له اسمع، ما اقول لك، يعني انا مش قادر افهم في ايه اللي بيحصل بالظبط. اولا ده ايران، يعني عمان وايران كانوا خلاص بنتكلم في حكايه فلوس وازاي نقسم الفلوس. وعلى فكره دي معلومه، مش مش يعني حدس كده، ولا لا، دي معلومه حقيقي يعني. وايران بقى خلاص فرحان، يقول لك احنا خلاص هنوصل وصلنا والموضوع خلصان واللي. وطبعا فوجئ ان هو خلصان. ايران عايزه تاخد الفلوس كلها، وعمان ما تحصلش الا رسوم بسيطه جدا جدا، لا تقل يعني حوالي ربع الرسوم. وامريكا ما فيش فلوس خالص، هتاخد اعفاءات بس لبعض السفن بتاعتها. فطبعا حتى ما رفضش رسمي، ده كان لسه بيفكروا. واذا بايران تعمل اللي بتعمله ده، فكرتني بحماس، يعني نفس التفكير الديني يا جماعه اياه ده. فكانوا حماس كل ما كانوا يقربوا يوصلوا لاي حاجه، تبص تروح عامله شيء تبوظ الدنيا كلها. فانا بقول للراجل إيه انتوا بتعملوا ايه؟ انتوا فرحانين ان بلدكم بتتدمر ليه؟ يعني كل ما تيجوا تعملوا حاجه صغيره بتبقوا عارفين ان فيها تدمير وضرب وغير، بتعملوها ليه؟ فصوت لقيت الراجل بيقول لي ايه؟ ولا يهمنا. ليه؟ قال لي العالم ما هينفجر، احنا عندنا ومتأكدين ومؤمنين تماما ان العالم ما هيحصل فيه حالة الكياس اللي انا قلت عليها قبل كده، اللي هي الفوضى العارمة. واحنا عايزين كده. هنا بقى امام مهدي والقم، الامام مهدي بتاعهم، المهدي المنتظر هيجي ويسوق يحارب العالم كله ويدمر الدنيا كلها، ويبقوا هم الاسياد بقى ويمسكوا ويحكموا العالم. الدنيا ايران عماله تعمل في العالم ده كله، مستنيه ان المهدي يجي يحارب لهم الدنيا وهم يتسيدوا العالم. تخيل هذا الفكر موجود. يعني الراجل بيقول لي احنا مؤمنين بكده، والحرس الثوري ولا النظام الفقيه بتاعهم مؤمن بكده، ومنتظرين، مش هاممهم اللي يحصل، وعايزين يخلوا الدنيا كلها تبقى كرة لهب، لان هنا بقى الامام مهدي هيجي وينقذهم ويحكموا العالم كله. هو ده الدين يا جدعان، الآفة. البلد ديت فعلا زي ما قال ترامب امبارح، البلد دي سرطان العالم دلوقتي. زي ما قلت لك، تولع وتروح في 60 داهية البلد، وتروح في 60 داهية إسرائيل، وتروح في 60 داهية كل الدول. المهم مصر، لأنه واضح إنهم عملوا واضح إنهم عملوا دراع في مصر. اللي حصل في مصر ده شغل الدراع، مش هتكلم فيه الا لما يقبضوا على حد. وعلى فكره القبض عليهم سهل جدا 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 جدا، مش اكتر من ان الناس اللي كانت شغاله على السفينتين الاثنين، الناس اللي شغالين، مش اكتر من كده. الناس دول يتفرزوا كويس قوي. لان الحكايه كلها مش اكتر من ان واحد من اللي شغال على السفينه ادى الاحداثيات بتاعته بالجي بي اس، بعت اللوكيشن. طبعا انت ممكن تبعت اللوكيشن بتاع التليفون وتمشي، ولا تروح تاخد الغداء، ولا تخرج، ولا تروح في 60 دقيقة والطيارة تيجي تضرب. برضو اشك انها تكون جايه من بره، صعبة قوي قوي قوي.
هي لو جايه من بره هتبقى جايه من لبنان او من سوريا. لكن في الغالب مش جايه من بره. متاكد ان مصر هتوصل للي عملها. طبعا انا عارف كويس قوي، او يعني كلنا كنا عارفين ان في قمر صناعي عسكري مصري شايف مصر كلها. وحتى لو مش شايف مصر كلها، في امريكا تقول لنا مين اللي عمل. وبعدين الناس تقول لك طياره صغيره، الرادارات الرادارات ما جابتهاش يا جدعان، لانها في رايي انا لانها ما عدتش الحدود من اساسه. الطياره الرادارات ما جابتهاش لانها ما عدتش. ما هو مش معقول يبقى السيسي شايف الدنيا دي مولعه كويس قوي ومش عامل حسابه ومش مراقب كويس ومش شايف كويس، والطيارات كلها بتترصد دلوقتي عادي خالص، وما عندوش اي صواريخ تضربها تاني ولا مجهزه، رغم ان الطياره المسيره بتطلع لها طياره مسيره زيها. والعمليه دي بقت سهله جدا جدا جدا. اوكرانيا بقت استاذه في الموضوع ده وبتعلم الدنيا كلها ازاي تعملها. مش معقول يكون هو مش عارف، ومش معقول يكون عامل حسابه، ولا اعتقد ان هو عشان خلى الاخوان المسلمين، خلى الناس بتوعه يأيدوا ايران ومسك كده، اعتقد ان هو بقى خلاص هنبقى بره الموضوع خالص. شوفوا الدراع اللي بدأت تتكون وقطعوها. تحياتي.